السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم من قناة فورماجو. بتصور كلنا شفنا بيوم من الأيام جبنة بتحتوي على ثقوب، خصوصا بالرسوم المتحركة، بس عمرنا فكرنا إيش هاي الجبنة وشو سر الثقوب اللي فيها؟ اليوم ومن خلال هذا الفيديو رح نتعرف مع بعض على جبنة إيمونتال. خليكم معنا. ترجع جبنة إيمونتال إلى قرية إيفلترون في إيمونتال شرق مقاطعة بيرن، اللي بيتصنع فيها 80% من إنتاج جبنة إيمونتال. وبيرجع تاريخ صناعة جبنة إيمونتال للقرن الثالث عشر، وبأيامنا الحالية بتتصنع بنفس الطريقة القديمة. كلمة إيمونتال مقسومة لقسمين، في عنا إيمي وهو نهر في سويسرا، وتال اللي بتعني وادي باللغة الألمانية، وهيك بصير عنا إيمونتال اللي معناها وادي إيمي. تتصنع جبنة إيمونتال في عدة مدن في سويسرا، وبتم إنتاج 17,700 طن في العام من جبنة إيمونتال في مناطق إنتاجها الأصلية. تم منح جبنة إيمونتال حماية AOP من الاتحاد الأوروبي عام 2002، واللي بتعني إنه مناطق جبنة إيمونتال بتتمتع بتسمية المنشأ المحمية. تتغذى الأبقار على العشب الغني في مراعي إيمونتال وسط جبال الألب، واللي بتتبع لنظام غذائي صارم، بحيث بتتناول 80 كيلوغرام من العشب في اليوم الواحد لإنتاج الحليب الخام، وبيتم حلب الأبقار في فجر كل يوم. بينضخ الحليب في أوعية ضخمة من النحاس، ولتخفير الحليب بيتم تسخينه ل 32 درجة مئوية لمدة 55 دقيقة، وبتنضاف المنفعة بعد هاي المدة. بعد هيك بينضاف مزيج من 3 أنواع من البكتيريا، واللي راح تساعد مع الوقت على تكوين الثقوب. تستغرق المنفعة ما بين 35 إلى 40 دقيقة عشان توصل للقوام المطلوب. لفصل الحليب المتخثر عن مصل اللبن بيتم استخدام مشبك، وبانزلاق المشبك خلال الحليب المتخثر بيتقطع لقطع صغيرة بحجم حبات الذرة، وبترفع درجة الحرارة تدريجيا ل 54 درجة مئوية خلال هاي العملية. بيتم ضخ الحليب المتخثر إلى قوالب كبيرة اللي بتتسع لأكثر من 1000 لتر حليب لإنتاج القالب الواحد. كل عجلة بتحمل تاريخ الإنتاج وماركة الجبنة ورقم الموافقة على منتجات الألبان والأجبان، وضمان من أصل سويسري عن طريق إضافة غلاف دائري ورقي بيشبه ورقة الزبدة مطبوع عليه كامل التفاصيل، واللي بتطبع هاي المعلومات على القشرة الخارجية. لتتصافى الجبنة من مصل اللبن بيتم ضغطها تحت ضغط هيدروليكي باستخدام ضاغط بيوصل وزنه ل 1700 كيلوغرام لمدة 20 ساعة. بعد ما تتصافى الجبنة بيتم غمر القالب في محلول ملحي لمدة 48 ساعة، واللي بيساعد على تكوين القشرة الخارجية لحماية قالب الجبنة من الانهيار، مع إضافة غلاف مطاطي خلال هاي المرحلة. تتكون الثقوب في جبنة إيمونتال عن طريق تفاعل 3 أنواع من البكتيريا. بيتم تحويل اللاكتوز عن طريق 2 من أنواع البكتيريا المضافة إلى حمض اللاكتيك. بعد شهر من التخزين بتستهلك البكتيريا الثالثة حمض اللاكتيك، وبتطلق ثاني أكسيد الكربون اللي بينحصر في قشرة الجبنة وبيكون فقاعات. بيتم تقليب الجبنة مرة واحدة بالأسبوع لتوزيع الثقوب داخل عجلة الجبنة. بتنمو الثقوب بسرعات مختلفة خلال 8 أسابيع، وبتحتاج بهاي الفترة لمتابعة. بعد الوصول لحجم مناسب للثقوب بيتم إرسال الجبنة للتخزين في منشآت ضخمة بتخزن فيها ما يصل إلى 12,000 قالب جبنة على درجة حرارة 10 مئوية. بهاي الفترة بتتطور جبنة إيمونتال وبيختلف طعمها وخصائصها. هاي المنشآت عبارة عن أقبية تحت الأرض كانت بتستخدم على الأغلب كمخابئ ومستودعات للجيش السويسري. لأنه جبنة إيمونتال ما بتحتوي على مواد حافظة، فهي معرضة لخطر ظهور عفن على القشرة خلال هاي الفترة، ولمنع هذا الخطر بيتم غسل عجلات الجبنة مرة واحدة بالأسبوع.
عند وصول الجبنة لمرحلة النضوج بيتم إجراء اختبار سريع على عجلة الجبنة، ومعرفة إذا كان الجبن المراد اختباره على أنه سوف يباع كجبنة إيمونتال أصلية. وبيعتمد الاختبار على 4 معايير، وهم النكهة وتشابه الثقوب والرائحة والمرونة. بتختلف فترات تعتيق جبنة إيمونتال وبتتقسم ل4 أنواع، وبتختلف هاي الأنواع عن بعض في المذاق والخصائص. وهاي الأنواع هي كلاسيك وبتتعتق 4 شهور، ريزيرف وبتتعتق 8 شهور، AOB إكسترا وبتتعتق 12 شهر، ولارو دي مونتال وبتتعتق 24 شهر. تعتبر عجلة الإيمونتال أكبر عجلة جبنة في العالم، واللي بيوصل وزنها ل 100 كيلوغرام. وبيرجع سبب كبر حجم عجلة الإيمونتال تاريخياً إلى أن القيصر الروسي في القرن ال18 قرر زيادة الضرائب على كل عجلة جبنة عند عبورها الحدود، فقام صانعو الأجبان السويسرية في ذاك الوقت بزيادة حجم عجلات الجبنة لتقليل مبلغ الضرائب. وظل إنتاج عجلات جبنة الإيمونتال لأيامنا الحالية بنفس الحجم اللي ما بيقل عن 75 كيلوغرام، وأغلب صانعي جبنة الإيمونتال في الوقت الحالي بيصنعوها بوزن 90 كيلوغرام. تتميز جبنة إيمونتال بسرعتها بالذوبان، ولهيك ممكن تستخدم بالعديد من الأصناف زي الجريتان والفوندو، وممكن كمان يدخل في الكانيلوني، وبيدخل في كثير من أنواع السندويش زي سندويش البرجر وسندويش الستيك. بتساعد جبنة إيمونتال على تحسين مستوى ضغط الدم ومستوى الكوليسترول في الجسم، وهي غنية بالكالسيوم، وبالتالي بتساعد بالحفاظ على العظام قوية. وبتحتوي جبنة إيمونتال على بروتين ودهون وكربوهيدرات. أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم. ما تنسوا تشوفوا الوصف وتستنوا فيديو الأسبوع الجاي وبنفس الموعد.